بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي ليس لي وسيلة إليك إلا عواطف أنفسك، ولا لي ذريعة إليك إلا عواطف رحمتك، وشفاعة نبيك نبي الرحمة ومنقذ الأمة من الغمة، فاجعلهما لي سببا إلى نيل غفرانك، وصيرهما لي وصلة إلى الفوز برضوانك، وقد حل رجائي بحرمك وكرمك، وحط طمعي بثناء وجودك، فحقق فيك أملي واختم بالخير عملي، واجعلني من صفوتك الذين أحللتهم بحبوحة جنتك، وبواتهم دار وكرامتك، وأغرلت أعينهم بالنظر إليك يوم لقائك، وأورثتهم منازل صدق في جوارك، يا من لم يفد الوافدون على أكرم من، ولا يجد القاصدون أرحم من، يا خير من هلا به وحيد، ويا أعطف من أوى إليه طريق، إلى ساعة أفرك مددت يدي، وبذيل كرمك أعلقت كفي، فلا تولني الحرمان، ولا تبلني بالخيبة والخسران،
يا أرحم الراحمين.